Salam alaikum, je vous l'ai fait Canadian Tire. Bon, je vais vous montrer le magasin. Et voilà, Shahr Ramadan, le troisième jour toujours. Subhanallah, شوفوا كفار كي يقرب شهر رمضان سواء Canadian Tire soit dernièrement j'ai vu un autre magasin اسمه Walmart pour les gens اللي يعرفوا la marque Walmart, c'est une marque américaine. Subhanallah, شفت des pichets Brita pour de l'eau فيهم des filtres d'eau ودايرين فيهم رمضان كريم avec des rabais. الور التجار هذو تاعنا في الجزائر وفي البلدان تاع العرب تقول له شويه في الناس، كاين اللي ماهوش خدام، كاين اللي راهو كاين اللي خدمته راحت له، كاين اللي مالغري خدام ماهوش لاحق، اللي حاب يربح يربح العام طويل. مي في رمضان لا رمضان لا فري تجاره تاع الصح مع رب العالمين لو كان تنقص وتهلا في الناس. بون على كل حال جيسبر كو لو ميساج راح يجوز. C'est un magasin qui fait كل شيء. هذا Canadian Tire فيه مقالي، فيه لي بوبال، فيه لي كابيتيير، فيه لي ديترجون، il y a du papier essuie-tout. Il y en a de tout, des cannes à pêche, des lunettes، كما راكم تشوفوا كلش. Des mixeurs, des malaxeurs. Tout ce qu'il faut pour la cuisine. Voilà. comme tu vois, tout le temps les rabais, subhanallah, tout le temps. حنا عندنا في الجزائر يستناو حتى يجي شهر تاع رمضان وشعلوا النار في الناس. جو سي با إلا هاد الكفار اللي راهم جو سي با تلقاو الله فينا في شهر رمضان ولا تاوعنا في الجزائر. الله يهدي ما خلق. فوالا هادو لي ميكرو اوند هامليك كيما راكم تشوفوا شاكالي سبحان الله هامليك. هذا باناسونيك، كاين دي سولد تروحوا لهنا. هذا لا مارك ماستر تشيف، كاين ستارفيت، كلش هاوليك. وين تشوفوا لي ديكات جون ولا اورانج عرفوا بلي كاين دي رابي بارتو. ها سو لي دو كوتي منا ومنا هامليك. ها شوفوا هنا اللي رابي. هذه سي لا مارك إريتاج اللي حب يدير شوا. لا مارك إريتاج كانت تدير $100، اللي ماتنو روندو ا 59,97، معناتها كاين 40% دو رابي. بون ماشي للناس اللي عايشين في كندا اللي كل حاجه اللي ندير فيه، مي سي بور لي جون تاعنا في الجزائر يا اونغو. فوالا ها وين تروحوا تشوفوا هاد لي بتيت بانكارت اللي حاطين فيهم الصوت. عشاق القهوة هايليك، هذا الريون تاعكم. سا سي كوريك. كاين دي مارك هادي باغ اكزومبل ما فيهاش لو رابي، هادي فيها لو رابي هايليك $20 دو رابي، $30 دو رابي. فوالا لي بري هنا على شوفوا لي بري راهم شويه يطلعوا غير بشويه dépend de la marque. Ça c'est pour du café régulier، تقدروا ديروه في الدار، تخلوه لا دومي جورني يكون توجور بيان، يقعد دائما سخون. لي ماشين اسبريسو هاكيك كيما راكم تشوفوا. فوالا بون نبقى لكم تشوفوا كاين دي باتري سي تاع 2 تاع 3. من الجهه الاخرى كاين فريمون دي باتري تاع 20 بياس 22 بياس. Ça c'est le nouveau truc تاع celui qui fait le soda. Il est un peu cher. Et spécialement j'ai entendu dire que c'était pas quelque chose de vraiment fiable، ولا حاجه اللي فريمون دير لك دي شوز ملاح. اللي حاب يشري يشري قرا حمود بوعلى مهني راسو. لي مولان كافي.
اليوم سي ان جودي ما كاش الغاشي بزاف سي بور سا جون بروفيت. Voilà, là vous voyez les étiquettes orange, rouge et jaune, maintenant des rabais. Vous voyez, 63%, 57% de rabais, maintenant 63%, le truc coûtait 359,99, il est rendu maintenant à 129,97. Les batteries, comme elle est en modèle, on va dépasser ça. La Master Chef, il y a T5 aussi. Les malaxeurs aussi, des cuisineurs. Mais le meilleur c'est KitchenAid bien sûr. Et tout le monde a ça. Bon. C'est ça. On va passer. Le rayon périphérique, la pêche, je suis un vrai mordu de la pêche. Alors, comme les cannes à pêche ici, les moulinets, كاين دي كان à pêche وحدهم. Les lignes هم اللي قدامكم toutes les lignes اللي تقدروا تيماجينيوهم في الدنيا هذه. دي موليني وحدهم، des petites cannes à pêche bien sûr sans oublier ولادنا pour garçons et filles. pour les filles عندكم هذه مش عارف اسمها هذه باربي فروزن تاع لو فيلم فروزن 2 ميكي افنجرز. Ça c'est pour les enfants اللي يحب عنده ولاد صغير معاه. عندكم لي فيلي كيما نعيط لهم ديال السلطات هاو هيك يكونوا لي غروس بليز. لي بوت للناس اللي يحبوا يروحوا لي بتيت ريفيير يدخلوا فيهم باش يصيدوا فيهم pour la pêche ولا la chasse carrément. Les couteaux aussi. هاملك هنايا عندكم جيست اون فاس ندني لكم شويه. عندكم لي توني تاع الناس اللي يديروا لا شاس، اللي يروحوا للغابه يتخباو في الشجر ويردبتوا يروحوا تحت الارض. هادو هما هادو سي لي توني تاع الناس من يروحوا في الجبال et environ. C'est des vestons moustiquaires هامليك pour enfants وكاين pour adultes aussi. هادو الموستيك ما يقيسكش يعني باسكو كاين دي ريجون لان كي سون تيلمون سوفاج. موستيك تقول هليكوبتر لا يحفظ اباتشي لا يحفظ الاسطول هادو يدا قرصك توت لا جورني وانت تحك. اي فو ميو افوار سا. هنا عندنا البلان هاوليك، هنا عندنا لي جيغ هاوليك. هادو ما نصيدوش بهم بزاف في الجزائر sauf j'ai vu dernièrement des petites vidéos sur YouTube الناس اللي ساكنين في بجايه et environ جيجل بجايه et tout. كاين دي جون اللي ولاو يصيدوا بهادو سي فريمون افيكاس. لازم واحد برك يعرف الربطه تاعهم يعرف كيفاش يستعملهم. اي بي pour les grosses pièces هادو عندكم كلش لهنا هامليك لي زاماتور ولا لي بروفيسيونيل تاع لا بيش. tout ce qu'il faut tout ce qu'il faut tout ce qu'il faut. هنا باغ اكزومبل عندكم هادو سي une sorte d'appât. يجوا طريين يجوا تقول دو جيلو وفيهم ريحه مام كي تشابليهم في لامسون ترميهم في البحر ولا في الواد ولا هذيك الريحه على تير بوكو لو بواسون. كاين دي بواسون صغار هامليك. لا سي une salle de barrier. هادو بلو بتي pour des petites prises. كاين الكبار هادو تاني. بون على كل حال يونا دو تو. هامليك لي كويار ثاني اللي يحبوا يصيدوا البروشي اي كومباني. هامليك توت لي كويار. عندكم تانيك هادو سي ديجا هنا طالع الرمسون تاعك لا كويار طالع غير تربطو برك. عندك هنا بتي نو ديرلو ميليون تربطو في القصبه تاعك. لي جون لي كونيسور على بالهم واش راني نحكي. فوالا
هذا انا لو كان يخلوني له نقعد نبات لهنا حتى يخلص رمضان ان شاء الله. عندكم هنا تو سكيفو باش تحطوا دوزانكم، تو سكيفو لا شاس لا بيش، كلش. فوالا عندكم دي تريك اللي يكونوا شويه غاليين هما يخافوا عليهم. بون حتى تعيط ان بريبوزي يجي يفتح لك كيما هادو باغ اكزومبل اوسي، باسكو فو با اوبليي سي دي زارم بلونش، الو نعيطوا لهم. بون فول لي زاماتور تاع السياده تاع لا شاس. فوالا عندكم دي كارابين هامليك بلي فيزور تاعهم كلش. فوالا جو سي كو لا فيديو طويله، مي الله غالب ماغازان كيما هذا ما تقدرش تدخل دير فيديو تاع 1 مينوت. لي بيستولي هامليك. فوالا عندكم دي بيستولي ا بلون اوسي. هنا عندكم لي لوناد دو ريبيراج هامليك. لي كارابين هامليك عندكم كل نوع. عندكم دي $69 109 169. مام هادو مديرين فيهم دي رابي دو 45% جوسكا 349. سا سي بوكو بلوس. عن كاين واحد اخرين هادوك فيزي ا بومب اي تو، سي دي ماغازان كي سون بوكو بلوس سبيسياليزي في الدومين. هادوك كي سون بلوس شير 1200 2000. كاين دي كارابين حتى ل 2500 $3000. مي سي كيك شوز روعه يعني. اوكي من بعد لي كانابيش، من بعد لي بيستولي، من بعد لي كارابين، كاين دي بيستولي ا بلون هنايا بور لي جون اللي يحبوا يلعبوا. راه نشوفهم دي فوا لي زامريكان يشوفهم كاين دي جو يلعبوهم هكذاك. نجيو عند لي زون اللي يحبوا لي زارك هامليك. هاوليك لارك اللي لا كيما راكم تشوفوا فيه. وكاين شحال من نوع. هادو سي بور دي جون دي زاماتور، وكاين دي زارك فريمون بروفيسيونيل. هم فليشات تاعهم هادوك كاين كي سون بروفيسيونيل. هادو سي دي جي بي اس. هادو سي دي جي بي اس تاع لي بيشور تاع البحر ولا لو لاك ولا سكو فولي. دي جوميل بور الصيادين لي شاسور. هادو سي دي جي بي اس بور شاسور اوسي ماشي بور لا بيش. راني سمعت دانييرمون بلي كاين مام دي جي بي اس رايحين يخرجوهم جدد هنايا بور لي سيميتير، الجبانه، المقبره. تولي تدخل الاسم برك والنيميرو تاع الانسان يكون متوفي لك هنا بالمقبره تاع لافال، والجي بي اس يمشيك حتى القبر، باسكو لا كوميونيتي تاعنا بدات تكبر ما شاء الله، الله يرحمهم ويسع عليهم. الور تشوفوا العلم وين تقدم. فوالا لي فيلو هاو دخل شهر الربيع. دوكا البنات اللي عنده البنات يجيبهم لهن. هنا اللي يحبوا لي فيلو، اللي يحبوا عندهم لي زاكسيسوار يبدلوا. هادو سي بور موديفي، الواحد يقدر يشري ان فيلو يموديفيه. بون هذا خوكم اللي راه يقصر معاكم وبدا يشبه لهذا السيد دوكا. هاو غلبوا شويه رمضان. هادو لي زاكسيسوار اللي قلت لكم عليهم، لي توني تاع لي شاسور هيك. دي بوت، دي رونجيرز، دي على حسب الانسان واش يحتاج. لي بونتوف اللي عنده يماه يتفكرها حاجه كيما هذه. هنايا توسي كوتي بانس. كما هاد لو ماغازان كان نتايا سبحان الله فيه كلش. تحب لا بانتير كاين، تحب لي شوز بور لا ميكانيك كاين، تحب لا شاس لا بيش لا كويزين، يا تو. ماناش نديرهم في بيستي مي سي جوست هكذا الناس اللي يحب يشوف. لي ماس هامليك، لي نيفو، تو لي نيفو. عندك الصغار لي ميني، عندك دي نيفو دو بوش اوسي. هاوليك الصغير هذا يدخل في لابوش.
عندكم لي نيفو الكبار تاع البنيان، دي ماس على كل نوع. tout ce qui est pour perceuse pour voilà. la vidéo هذه دوك ندير فيها 15-20 minutes et je sais que c'est trop, c'est déconseillé mais نقمر عليها ونشوف. لي جون اللي يكون عندهم الحاجات يحب يضرب تحويسه في كاس ماغازين يدخل يشوف. فوالا هنا سي بور لو سيستيم دالارم تاع اونتي فو. هامليك كوم هاد لو ماغازين فيه يونا دو تو دو تو دو تو، ما كاش حاجه تفكر فيها ما تجيكش ما تصيبهاش. هامليك لي سيرور كل نوع. سبحان الله بارتو بارتو تشوفوا لا ليكيداسيون غير عندنا في الجزائر. كاين لي زاسبيراتور، كاين تو لي كروفونتيف، ما كاش حاجه تجيكم في البال. ها ما كاش حاجه تجيكم في البال. ما دي زيكستانكتور على كل نوع، صغار بور لا كويسين تاع دار كبيره وكومبلي. دي زيكستانكتور هادو بوكو بليس بور لي كوزين. كاين ميم دي زيكستانكتور تاع طوموبيلات صغار تحطها في لاما، نو سي جامي تمسك الموتور تمسك. بون هادو البريجيت باردو اي كومباني اللي عندنا في الجزائر اللي يحبوا لي زانيمو. هامليك عندكم تو تان ريون غير ليكم. ها فوالا les plantes artificielles, les tapis, les fers repassés. سبحان الله وكل حاجه دايرينها افيك لي زاكسيسوار تاعها ولا لي شوز اللي يلزم لها. سي بو لي فير ريباسي ايسي ريغولي، لي فير ريباسي ا vapeur juste à côté. سي بو لي تابل ا ريباسي كيما يعيطوا لهم صحاب الشرق الجحش. لي سانتر فوالا سي سكي بيان. معناها تدخل في ان ريون كي تحوس على حاجه تعرف بلي لي شوز اللي يجو معاها سي جوست اون فاس ولا كوتي. فوالا هادو تاع النشير نسهسهكو كيما بكري. لي بانيي تاع الحوايج المسخين. ان سيش لانج هاوليك كاين تو لي موديل صغار كبار. Et ça c'est pour le linge sale. Bon, la vidéo elle est 18 minutes 30. J'espère نخلص à 20 minutes max. Les lunettes, les poussettes. ما كاش حاجه تجيك في البال ما تسيبهاش يعني صوف الماكله بيان سور. مي يونا دو تو. هنايا سي لي زاكسيسوار تاع الطوموبيلات لي تريك هادوك اللي يريحو. هاهيك بلو لوان كاين الزيت تاع الطوموبيلات تو ديبون ديازال ليسونس. مازالنا 10 مينوت جو فار فيت. هادو لي كاسك بور موتو. Voilà, هذا tout ce qui est accessoire automobile, des tapis تاع طوموبيلات. لي اوس، لي تابي منا، لي اوس مناهم ديك لي اوس كل واحد اون كوير تو. مام لي اوس تاع بكري على لونسيان. اي فوالا لي 20 minutes s'approchent.
هاوليك. المهم السلام عليكم، صحة فطوركم.